صباح الخير، صباح النور، صباحكم فل وياسمين. ان شاء الله نهاركم اسعد الايام، ان شاء الله تكونوا في خير ونعمه وصحة وعافيه الناس الكل يا ربي. شنحوالكم؟ لاباس عليكم؟ توحشتكم برشا برشا برشا، توحشت التصوير والمونتاج. رجعت لكم بعد غيبه طويله. بالحق توحشت برشا اليوتيوب والله بالحق. رجعت اليوم فيديو، ان شاء الله يا ربي يعجبكم، ان شاء الله نلقى التفاعل متاعكم كالعادة في الكومنتارات. فيديو اليوم بديت معاكم بهالمنظر المزيان، حمام نلف وما أدراك ما حمام نلف. إيش قولكم في هالمنظر المزيان وهالخضار اللي واحد يصبح عليه الصباح؟ إن شاء الله نهاركم أسعد الأيام، وإن شاء الله يا ربي فيديو اليوم يعجبكم. وبما أني كنت غايبة عليكم برشا ورجعت لكم اليوم، بالطبيعة نرجع كان بجديد. حبيت نبدأ معاكم ونفتتح معاكم العام الجديد ب ring light جديدة. هذه cadeau من عند أختي جابتها لي، إن شاء الله ربي يبارك لها وإن شاء الله ربي يفضلها لي يا ربي. أو توا نجم نصور على راحتي، و normalement ما عادش عندي عذر باش نغيب normalement. الحقيقة ملي بديت القناة ما شريتهاش جمله، نصور بك ال baguette selfie عادي، نركحها ونصور بها، والحمد لله chaîne توا داخله يمكن في 4 سنين بالباجيت هذيك. المرة الحق ماهيش pratique وماهيش مرتاحة جملة. ال ring light تترتح على الاخر وتعاون برشا وتسهل التصوير. ان شاء الله ربي يفضل لي اختي يا ربي. donc هذه cadeau نتاعها، قلت بالحق حبت تشجعني هي، تقول لي هيا صور فادي يمشي، هاي جاني جبت لك هديه، ابدا صور على روحك اكثرش من هكا، ما عادش عندي اعذار. حسيلو هكا هو، حسيلو بديت بها العام الجديد وحبيت نبدا بها معاكم باول فيديو بعد هالغيبه الطويله. ان شاء الله تكون مبروك عليا والقناة فماش هكا ما تتحلحز شوية تتحرك من بلاصتها. هو راهو الحق شوية بخل مني، اما ما يسالش، حتى انتم معاكم معايا، ان شاء الله يا ربي تزيد تكبر بيكم اكثر. donc كيما شفتوا الطقس ما شاء الله شمس ومحلي هكا دافي، donc طقس نتاع ménage ويشجع القضية على الاخر. جبت المساند الرسمي تاع القضية نتاعي ال Force Express، بالحق ضربة ضربة طيارة على الاخر، ما نستغنيش عليه. الحقيقة كنت قبل نستعمل فيه وبعد قطعته، مش قطعته يعني وليت ناخذ في حاجات اخرين، اما ما لقيتش البديل نتاعو، donc رجعت له. طيارة للكوجينة الكل كل كل، يردها لك اطلق لقان. حاسيلو ايش عملت؟ بما انه سيدي رمضان قريب ما عاد ما مازال، وانا ما نحبش القضية الكبيرة هذه في رمضان، على خاطر رمضان ما هوش شهر قضية واكرد اكرد، شهر العبادة والقرب من ربي والصلاة. وبالحق شهر اصلا يبدا واحد اصلا فيه تعب وصايم، على الاقل الطاقة اللي قعدت عنده يستفاد بها ويحطها في حاجات تنفع في قربه من ربي أكثر، في قراءته للقرآن، مش باش يقعد يقضي ويضيع في الوقت في الحكايات هذه. يزينا عنا أجرنا الحمد لله. الأم كي تبدأ صايمة وتقف طيب العشاء لعائلتها، ذيك أجر كبير عند ربي، يا ربي ليك الحمد والشكر. donc شنو عملت؟ حبيت نقص على روحي، انا ما نحبش نجبد الكوجينه الكل مع بعضها، ندخل بعضي ونتعب. donc هكا كل مرة نجبد طاق ننظفه ورجعوا لبلايصتو باش نقص على روحي وباش هاكا ما نتعبش في القضيه. بديت بال l'élément اللي فيه الكيسان متاع كل يوم، وفيه كيسان التاي والعصير، اكل حاجات اللي ديما نستعمل فيها حتى كي يجيني ضيف ولا حاجه، ومخلط هو الطاق فيه متاع كل يوم وفيه الحاجات اللي ما نستعملهمش ديما. donc نظفته، نظفت l'élément كيما شفتوا، مسحته، خليته يتهوى، غسلت الماعون الكل، تسقطر وشيحته، رجعته لبلايصته. شوفوا كاللقة بسم الله وما شاء الله. هذه حاجة وارتحت عليها. او كل يوم نجبد طاق نظفه باش ما يجي سيدي رمضان ان شاء الله. ان شاء الله مبروك علينا، كل عام واحنا حيين بالف خير، وان شاء الله يا ربي لا فاقدين ولا مفقودين فيه. donc هاكا حاجة وارتحت منها وبالحق نرتاح ونتفرغ للحاجات المهمة، خاطر هو مش شهر قضية، راهو شهر العبادة والقرب من ربي. donc كملت الحاجة هذه وحبيت نتعدى معاكم الحاجة أخرى نحب عليها عندي برشا ونكتشفوها مع بعضنا، خليكم معايا. حاجة كنت نحب عليها عندي قديش وما سهلتش القدرة باش ناخوها، وعندها قديش في مخي، حتى لين نهار من نهارات نلوج على تيك توك، كي قاعدة ندور في تيك توك عرضتني page متاع، عرضني يعني تيك توك متاع طفلة تخدم فيهم. عجبتني خدمتها على الاخر، دخلت شفت خدمتها ياسر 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 مزيانة، فاكمنديت من عندها ال coin café هذا من عندها. ان شاء الله يا ربي يعجبكم. شاء الله ربي يبارك لها. عنده جمعه من اللي وصلني وما حبيتش نحله، حبيت نحله معاكم باش نكتشفوا معاكم. اما راهو ظاهره خدمة طيارة على الاخر، رزين الكدا، ما شاء الله. من تالي تو نحلو معاكم ونوريهولكم كيفاش، يعني حتى من تالي ماهوش هكا الفارغ، يعني يبدا عريان، كيف تحط كاسك ولا حاجة نجم يتيح لك، لا مغطي من تالي باللوح. حسيلو حاجة تعمل 66 كيف. ربي يبارك لها ان شاء الله يا ربي في دياتها. هنمشي نحلو معاكم باش نشوفوه ونكتشفوه مع بعضنا، باش نحلوه مع بعضنا. بسم الله. حسيلو راهي عندها برشا برشا موديلات، وكل موديل والسوم نتاعو. الحقيقة السوم نتاعو عجبني، خاطر كل واحد وكيفاش يخدم. حسيت سومو معقول باهي. هدايا تكلف لي، يظهر لي 65 دينار، اي 65 دينار تكلف. بالطبيعة انتم تختاروا الموديل اللي تحبوه، الكبر كيما تحبوا انتم. الحقيقة انا دخلت الوحدة نتاعها للتيك توك نتاعها وشفت خدمتها، donc عجبني الموديل هذايا، شيخت عليها على الاخر. بعثت لها التصويره قلت لها نحب نعدي commande في الموديل هذا، وكهو. يعني لا ما شاء الله قاعدة نشوف في خدمة ياسر ياسر مزيانه، بارك الله ما شاء الله. راهو رزين على الاخر، وهاني باش نوريكم بالبداية. على فكرة راني عديت ال commande نتاعي بفلوسي، لاني نعمل فيه publicité لا حتى شيء. ما نعرف اللي ال coin هذا برشا فيكم يحبوا هكا، نساء اكثريتنا نحبوا هكا ال coin تاع القهوة في الدار ونشربوا برشا قهوة، donc وهذا طلع يعني العوام هذه الكل، donc وما تلقاش مني باش تاخو. هاي فكرة تحفونه جبت لكم، ها bon plan تحفون، كان تحبوا اتعديو commande. اتو نخليكم. او ساقيه محليه، ما عندتهم محليه، كل مرة نكتشف حاجة فيه. كان تحبوا اتعديو commande، عديو، اتو نحط لكم ال page نتاعها وعديو ال commande نتاعكم. بسم الله، باش نرقدوا هكا باش نجم نحي السكوتش. تبارك الله عليها، l'emballage عملته ياسر ياسر طيارة بالحق، يعطيها الف صحة. شوفوا البنات ساقيه من اللوطه كيفاش، شوفوا الساق كيفاش مركبت لها هذا، شفتوه منا ومنا، زوز منا وزوز منا. باش نوريكم بسم الله، رزين راه تبارك الله. شوفوا كيفاش الخدمة، شوفوا كيفاش خدمة نظيفة على الاخر بالحق. والله عديت commande هكاكا، يعني قلت عادي ما هو coin هكا صغرون، اما بالحق ما تصورتوش هكا في المتن، يعني ياسر متين بالحق ورزين، وزيد قرات حسيت كل شيء بالحق، يعطيها الصحة. شوفوا الظهر من تالي كيفاش، هكا الظهر يوصلكم من تالي، شوفوا كيفاش، يعني لا تخاف كيس يتيح لك، يعني تجي باش تركحوا ويتيح لك، لا حتى شيء. اما بالطبيعة ديما استحفظوا ما تمسحوش بالماء برشا باش ما يتهلكلكمش. donc هذا هو. ان شاء الله عجبكم ال coin café نتاعي جديد صغرون ومتحفن بالحق، كي زاد شطر في الكوجينه. donc شنو عملت؟ بالطبيعة قبل ما نحط فيه الكيسين والكل، مشيت نظفته، حطيت رشيت لاجاكس في الكشمير وعملت له هكا مسحه، الحق نظيف هو ما فيهوش غبرة، عملت له l'emballage نتاعو طيارة على الاخر. اما quand même لازمنا نمسحوه بالكدا، مسحته بالكدا بالكدا. وردوا بالكم الماء على خاطر راهم ما يخدموهمش باللوح، ديما MDF او كردوا بالكم من الماء، يحب الاستحفاظ، ديما اعرفوا كيفاش تمسحوه هكايا وكهو. وحطيته في بلايصتو باش نبدا نزين فيه. بالحق عملت عليه جو، بالحق ساعات حاجة بسيطة تبدلك ال mood نتاعك وتفرهدك على الاخر. هي متاع سكر، متاع حلو، متاع شوكولا. الحقيقة انا ما نعرفش، مازلت نخمم شنو باش نحط فيها بالضبط. جاتني فكرة تو في مخي، كنت باش نحط فيها حلوى والا شوكولا، نحطها هكا بحذا يعني في ال coin هذا. اي حاجة راني باش نوريها لكم توا لل coin هذا خديتها spécialement. donc كنت باش نحط فيها شوية شوكولا هكا الكل، ومن بعد الحقيقة قلت نحط فيها زعما سكر وقهوة، مادام هو coin تاع كافي والكل، donc باش نستهلك السكر والقهوة. وكل مرة نقول حاجة، على خاطر خديت حاجة اخرى للحلوى. donc خلينا نوريكم. Bonbonnière هذه. شوفوا محلاها وما شبها، شوفوا محلاها، trois étages هكا فيها، ديما حتى هوني هكا تتحط هوني normalement، هاي هكاكا تتحط. شوفوا محلاها في وسط ال coin، مزيانه. قلت نعبي سكر وقهوة وشوكولا مثلا هكا باش نزينوها. باهي، شنو اخر خذيت؟ خذيت هذه من عزيزه، خذيت عزيزه الجمعة اللي فاتت. Donc هذه انا بعد ما شريت هذه بدلت رايي، قلت نحط في هذه الشوكولا. وهاني قلت لكم راني كل مرة براي، انا عادي توا نزين معاكم حاجه، غدوه تلقاني بدلت. شوفوا محليها، راهي بلاستيك اما ياسر مذخمه، ياسر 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 مذخمه، عجبتني على الاخر. شوفوا محليها، السويقات نتاعها هكا، ما تدخليش لهنا، ما تدخلش، ما تدخليش. هذاك علاش قلت نخليها هكا الفوق والا نحطها على جنب هكا في طبيق ولا حاجة فيها الشوكولا. الكيس هذا الشهير، الكيس هذا البلار، الناس كل تونس كاملة شريت منه، هذول انا اخر واحدة شريت منه. Donc عجبني برشا، بلار بلار حلو برشا. هذه راهي جلد وفيها التابو نتاعو كيما تشوفوا فيها هكا محلاه، يتسكر بالكدا، يعني نتصور يشد شوية سخانه خاطر البلار نتاعو ما شاء الله متين. وفيه paille، هاني باش نوريهولكم ال paille. Donc هذا ال paille نتاعو، انا يظهر لي مد لي paille ابيض هو، اما normalement ال paille نتاعو يكون في نفس اللون نتاعو، اما مش مشكل. بعد ما روحت لقيت بها الحكايه. هوني فيه فازة هكا بلاستيك تسكر وتحل وين تحط ال paille، ها ياسر محلي اما fragile، يعني تردوا بالكم عليه، surtout ال paille راهو في ساعة تكسروا. والا عندك الحلة هذه كان يعني ما تحبش تشرب انت بال paille ولا حاجه، عندك الحلة هذه هاكا من هنا تتحل وتتسكر، يعني من فمك تشرب طول. عجبني على الاخر الكيس هذيا، كويس هذا حلو على الاخر عجبني. شنو اخر خديت؟ زاده كيسين نتاع تاي، هذوما خديتهم من عزيزه، juste حبيت نوريهم لكم، بالطبيعة مانيش باش نحطهم في ال coin، اما عجبوني على الاخر الحقيقه، سومهم مناسب رمزي. الرمضان قلت هكا نتاع كويس تاي اخضر، حلوين على الاخر كيما كالكيسين نتاع la traque. شوفوا ما بنهم محلاهم، باللار نتاعهم 200، يظهر لي ب5000 هذا الباكو، فيه 6 بلاش sous-tasse، راهو كيسين اكاهو. عجبوني على الاخر، قلت خليني نوريكم، كان تلقاو منهم خذوا. خديت باكو، نرجعوا لبلاصتو ونكملوا في ال coin تاعنا. خديت الكيسين هذا للقهوة. انا من النوع اللي نحب نشرب القهوة العربي في كاس كبير، ما نحبش نشرب الحقيقة في فنجان صغير. Donc اخديت ال service هذا، شوفوا محلاه، تاس محلاه غارق، والفناجل كبار ما شاء الله يمشيو حتى قهوة حليب راهو. اما انا نشرب فيهم زاد القهوة الكحله خاطر ديما نحب كيسان كبار. Déjà استعملت منهم باش نجبد لكم. شوفوا محلاه هذا ال sous-tasse، شوفوا محلاه sous-tasse غارق كيما تشوفوا هكا هكا غارق محلاه ومتين على الاخر باللار وكبير. وهذا الكيس، خلينا نجبد لكم الكيس من اللوطه زاد، هذا مخديتهم من نهار الاربعاء اللي فاتت. Voilà، شوفوا الكيس محلاه قداش مزيان، راهو كبير بالكدا، راهو الكيس كيما قلت لكم يمشي قهوة عربي والا يمشي حتى قهوة حليب، انا شربت فيه الزوز ومحلاه محلاه. شوفوا مع بعضهم قداش مزيانين، surtout كالغرقه اللي في sous-tasse ياسر محلاه، زادت فيه الشطر الحقيقه. شوفوا محلاه هذا، نتصوروا زاده هكا يجي هكا. شوف له الصرفه كيفاش باش نعمل له حاسيلو، اما عجبني على الاخر محلاه. Donc هذا شوية الحاجات اللي خديتهم. هذا زيد عجبني في عزيزه خديته، كيما قلت لكم راني كل ما نلقى حاجة راني باش ناخوها، سواء باللار والا اي نوع يعني تاع كيسان ناخوهم ان شاء الله. شوفوا هذا راهو كبير على الاخر يمشي حليب، انا نشرب فيه حتى قهوة كحلة ما يقلقنيش. بطبيعتي نحب ديما نشرب الحاجات القهاوي والكل في حاجات كبار، انا كيكة الله غالب. Donc نزين طبيكه ال coin تاعي ونبرقشو ونرجع نوريكم النتيجة، واعطيني رايكم في ال commentaire بالطبيعة، est-ce que ينجح والا لا. Bonbonnière هذه باش نحط فيها زاده الشوكولا. حتى كيف يجيك هكا ضيف تحط له هكا كعيبه شوكولا على فنجان قهوه. بسم الله. نقص حلوة ياسر، شوف محلاها، فكرة حلوة ياسر. هيك تتغطى مزيانة على الاخر ال bonbonnière. والله كي تشوفها من بعيد ما تقولش اللي هي بلاستيك، الحقيقة تقول بلار، ياسر محلاها. توا باش نحطهم مع بعضهم في الطبيق نتاعي محلاها، وباش نحط ال bonbonnière الاخرى زيادة نتاع الشوكولا. شقالكم في الفكرة، حلوة ولا لا؟ مزيانة على الاخر. وكما قلت لكم كل مرة نلقى هكا حويجة نشريها، كل مرة نلقى حويجة نشريها، حتى حاجات يعني نتاع ديكور تبعين القهوة. وهكا كملت ال coin تاعي البنات، اعطيوني رايكم، ما يهمكمش في الماعون غادي كماعون مازال كي غسلته باش نشيحه ونرجعو لبلاصتو. اعطيوني رايكم في ال coin. على فكرة قبيلة قلت لكم راني فيسع فيسع نقلق ونبدل، ما صبرتش déjà نحيت البلار هذا الكيس هذا حطيته في الطبيق، زدت هوني زيد الشوكولا، وحطيت هوني زوز الززوات هذم. الززوه هذه النحاس حلوة على الاخر مزيانه، وهذه فخار، وهذه النتيجة. اعطيني رايكم في الكومنتات، قولوا لي شنو رايكم، عجبتكم الفكرة ولا عجبكم ال coin ولا لا؟ هذا مقدم، هذا مقدم، هذا مقدم. الزازوات عندي من قبل، juste شريت ال bonbonnière هذي وال bonbonnière هذي، وكما قلت لكم راهم ماهمش غاليين، والكيس هذاك ماهوش غالي، ذولي ب10,000 فرانك تلقاوه حتى في السوق، فك النصب نتاع الماعون راهم موجودين، وال cafetière نتاعي بالطبيعة. وكهو شنو رايكم؟ ان شاء الله يا ربي عجبتكم الفكرة، وإن شاء الله نكون شجعتكم حتى كان تحبوا تعملوا coin هكا في داركم يكون صغرون، راهو تنجموا تعملوا بالموجود عندكم، ما كمش مطالبين باش تعملوا هكا coin spécial وإلا تحطوا ماكينة تاع قهوة غالية. Les cafetières هذا موجودين، ما عندكش هذه فما الززوة، فما les cafetières الآخرين اللي يطيبوا القهوة على الغاز، يعني بالموجود عندك راهو تنجم ما تشري حتى شيء، juste يعني تاخو ال coin هذا باش يسهل لك الحطان، ويزيد هو بصراحة يعطي بالحق، يزيد الشطر في الكوجينة، والباقي من معونك اللي في الدار. وكي تلقى حاجة هكا فرصة في أي magasin وإلا في السوق وإلا أي عبد يبيع المعون، تلقى عنده حاجة رخيصة ومزيانة هكا وتحفة محليها والكل، تاخوها بشوي بشوي حتى لين تكون coin مزيان. هكا الصباح واحد يشرب قهيوته في coin هكا مزيان بصراحة، يبدأ عامل جو وعامل bon كيف. هذه الشوكولا زدتها، وهوني حطيت كيما قلت لكم القهوة والسكر، وحطيت الشوكولا هذه هكا مع كويس قهوة، واحد يشرب ياخو شوية شوكولا. إن شاء الله عجبتكم يا ربي الفكرة، وكهو حبيت نشاركها معاكم، وحتى ال coin الحقيقة حبيت نحله معاكم. وكهو حاسيلو نخليكم تويكا، ما بقى لي كان نقول لكم بسلامة، وإن شاء الله نتلاقاو في فيديوهات جديدة. bye bye.